هقول لك النهارده على طريقه مضمونه ومجربه بنسبه 100% هتساعدك على زياده مشتركين قناتك بسرعه الصاروخ، وفي نفس الوقت هتقدر ان انت تحقق منها ال1000 مشترك، وفي نفس الوقت هتقدر ان انت تخلي اي حد يشوف القناه بتاعتك ايا من كان يقدر ان هو يقتنع بالمحتوى بتاعك، ويقدر ان هو يقتنع بالمحتوى اللي انت بتقدمه، وغصب عنه هتجبر اصلا المشاهد ان هو يشترك في قناتك على طول اول لما يشوف الفيديو بتاعك. تعالى بس كده عشان ندخل في الموضوع وافهمك الدنيا ماشيه ازاي. انت بس المطلوب منك ان انت تركز وتتبع الكام خطوه اللي انا هقول لك عليهم دول. تعالى كده نبص على الفيديو ده. الفيديو ده انا جايب عليه 11379 مشاهده منذ تاريخ نشره. طيب ال 11000 دول انا قدرت ان انا احقق منهم كام مشترك؟ قدرت ان انا احقق منهم 389 مشترك. 389 مشترك ده من فيديو واحد بس في القناه بتاعتي. فيديو واحد حقق 389 مشترك منذ تاريخ النشر. تعالى كده نبص على الفيديو ده. اول 24 ساعه الفيديو ده كان محقق 1300 مشاهده، او بمعنى اصح 1272 مشاهده. 1272 مشاهده لما يجي لي من عليهم مشتركين 57 مشترك، دي حاجه كويسه جدا. في 24 ساعه بس، في اول 24 ساعه كان الفيديو ده محقق 57 مشترك. 57 مشترك دخلوا على قناتي في اول 24 ساعه من تاريخ نشر الفيديو. لو جينا بصينا على الفيديو ده اول 48 ساعه من تاريخ نشره، الفيديو ده كان قادر ان هو يحقق 217 مشترك من 6184 مشاهده. يعني التفاعل على الفيديو ده كان تفاعل ممتاز. التفاعل على الفيديو ده انا قدرت بمعنى اصح من خلاله ان انا اجبر المشاهد ان هو يشترك في القناه بتاعتي، واجبر المشاهد اللي بيشوف قناتي ان هو يقتنع بالمحتوى بتاعي. ومش بس كده، يعني انا ما خليتوش ان هو يشترك وبس، لا انا خليته كمان يبقى متفاعل مع الفيديوهات بتاعتي. اول لما انزل الفيديو يدخل لي عليها من الاشعارات، يدخل لي عليها من الصفحه الرئيسيه، يعمل لي كومنتات، يعمل لي لايكات. حتى لو عمل لي ديسلايكات مفيش اي مشكله خالص، ولكن قدرت ان انا اقنع المشاهد بالمحتوى بتاعي او بالمحتوى بتاع قناتي. طيب عملت الموضوع ده ازاي يا عم هشام؟ يعني ايه الخزعبله اللي انت عملتها عشان تقدر ان انت تجيب المشتركين دول؟ هو انا ما عملتش حاجه وما عملتش افتكاسه بمعنى اصح. هي الموضوع كله انت بتمشيه ستيب باي ستيب، وبتتبع بعض الحاجات عشان تقدر ان انت تجيب المشتركين على قناتك. ايه هي الحاجه الاولى؟ الحاجه الاولى بكل بساطه وهي موضوع الفيديو. يعني ايه موضوع الفيديو يا عم هشام؟ يعني بكل بساطه انت المفروض في المحتوى بتاعك انت المفروض تهتم بالمحتوى الرائج، المحتوى اللي الناس بتدور عليه، او الموضوع اللي الناس بتدور عليه خلال الفتره اللي انت بتنشر فيها الفيديو. يعني الفيديو ده كان بيتكلم عن لهذا السبب يتم عدم اقتراح فيديوهات قناتك في يوتيوب. انا كنت بتكلم عن الاسباب اللي ممكن ان هي تمنع قناتك من الاقتراح، تمنع قناتك من ان هي ما يجيلهاش مشاهدات، تمنع قناتك ان انت تحس ان قناتك حرفيا ميته، ولا بيدخل لها مشاهدات ولا بيدخل لها مشتركين ولا بيدخل لها اي حاجه. وكمان الفتره اللي انا نشرت فيها الفيديو ده الناس حرفيا كانت عندها معاناه شديده جدا في موضوع عدم الاقتراح. مفيش اقتراح فيديوهات اطلاقا، مفيش اي مشاهدات بتدخل على القنوات، محدش كان فاهم ايه السبب ومحدش كان عارف ايه السبب. فقدرت حتى ان انا اوازن ما بين موضوع الفيديو وما بين الفتره اللي انا بنشر فيها الفيديو. يعني انت لازم تدور في المحتوى بتاعك، تشوف الناس بتبحث على ايه، تشوف ايه المحتوى الرائج في الفتره دي، تشوف ايه الموضوع اللي مهم للناس. يعني بكل بساطه انت في قناتك ما ينفعش ان انت تعمل محتوى ليك، انت في قناتك لازم بتعمل محتوى للجمهور اللي بيشاهدك. يعني انت في المحتوى بتاعك بتهتم بالمواضيع اللي الناس بتدور عليها، مش بتهتم بالمواضيع اللي انت عايز تنشرها. وفي فرق كبير جدا ما بين الحاجه دي وما بين الحاجه دي. انت لو اهتميت باللي الناس بتدور عليه ساعتها المشاهدات بتاعتك هتعلى. لو اهتميت بالمواضيع اللي انت عايز تنشرها هيبقى المشاهدات عندك بمعنى اصح ودخول المشتركين في قناتك هيبقى مذبذب. يعني ايه مذبذب؟ يعني بكل بساطه مش هتلاقي عدد كبير جدا من المشتركين، او مش هتلاقي عدد كبير جدا من التفاعل على الفيديو بتاعك، لان انت بتنشر حاجه اللي انت عايز ان انت تنشرها. ومفيش مشكله لو عملت كده، بس عايزك ان انت توزن ما بين الحاجتين بمعنى اصح، توزن ما بين الحاجه اللي الناس بتدور عليها وفي نفس الوقت توزن ما بين الحاجه اللي انت عايز تنشرها، لانه وارد جدا الحاجه برضو اللي انت عايز تنشرها تبقى مهمه بشكل كبير جدا للناس. فانت هنا لو اهتميت بالموضوع بتاع الفيديو في المحتوى بتاعك، واهتميت كمان بالفتره اللي انت بتنشر فيها المحتوى ده، او بمعنى اصح الفتره اللي بيبقى فيها الموضوع ده الموضوع رائج، او بمعنى اصح الناس بتدور عليه بشكل كبير، حرفيا هتقدر انك تجمع اكبر عدد من المشتركين، ويمكن كمان تجمع اكبر عدد من المشتركين اللي انا قدرت ان انا احصل عليهم من خلال الفيديو ده. يبقى كده عرفنا الحاجه الاولى. تعالى ندخل على الحاجه الثانيه. الحاجه الثانيه اللي انا عايزك ان انت تعملها، وان انا عايزك ان انت ما تبقاش ممل في الفيديو. يعني الفيديو ده
19 دقيقه و49 ثانيه، يعني نقول يا عم 20 دقيقه. 20 دقيقه انا قدرت ان انا اقعد المشاهد في الفيديو بتاعي اكبر عدد ممكن من الدقائق. طيب انا عملت الموضوع ده ازاي؟ بكل بساطه انا ما خلتنيش ان انا ممل في الفيديو. من الثانيه الاولى للثانيه الاخيره في الفيديو انا اعطيت كل ده، اعطيت فيه معلومات. بمعنى اصح انا طريقتي لبقه في الكلام، عرفت ان انا اتكلم في الفيديو، عرفت ان انا ما احسس المشاهد ان هو قاعد في الفيديو ملان او عنده ملل او عايز يخرج من الفيديو باي طريقه. وفي نفس الوقت ربطت ما بين الحاجتين، ربطت ما بين موضوع الفيديو اللي انا اتكلمت عليه في الخطوه الاولانيه، وربطت ما بين ان انا ما ببقاش ممل في الفيديو. يعني بكل بساطه زي ما قلت لك من شويه، انك من اول ثانيه لاخر ثانيه انت بتتكلم في مواضيع مهمه، بتدي المعلومات بتاعتك لكل الجمهور اللي عندك او بتديها بدون ما انت تحتفظ باي حاجه لنفسك. لان عايزك تكون متاكد من حاجه بشكل كويس جدا، ان اي حد بيشوف قناتك او اي حد شاف الفيديو بتاعك واقتنع بيه من خلال مثلا ان هو شافه لاول مره في الصفحه الرئيسيه او الكلام ده ودخل على الفيديو، اقتنع ان هو دايما هو لازم هيكون مهتم باللي انت بتقوله. فمش عايزك ان انت تحسس اللي قدامك بملل. طيب الملل ده اقدر ان انا اكسره ازاي؟ يعني اكسر حده الملل اللي ممكن تكون موجوده في الفيديو ازاي؟ ان انت تقول اكبر عدد من المعلومات في الفيديو، دي الحاجه رقم واحد. حاجه رقم اتنين، انك تربط ما بين الدقيقه الاولى والدقيقه الثانيه والدقيقه الثالثه والدقيقه الرابعه والدقيقه الخامسه لغايه اخر الفيديو. اعمل الموضوع ده ازاي؟ تعمل الموضوع ده بان انت بمعنى اصح كل دقيقه تبقى مرتبطه بالدقيقه اللي قبلها، مرتبطه بالمعلومه بتاعت الدقيقه اللي قبلها، بحيث انك تخلي المشاهد لو جرى حتى شويه من الفيديو، يعني لو جرى مثلا دقيقه، جرى دقيقتين، جرى 3 دقائق، مش هيقدر ان هو يفهم اي حاجه خالص من الفيديو غير لما يرجع تاني للنقطه اللي هو كان واقف عليها. يعني بمعنى اصح تعمل الفيديو بتاعك كانه حلقه مسلسل. حلقه المسلسل انت لو فوتت منها حاجه او لو فوتت منها شيء صغير، انت مثلا كنت بتتفرج على مسلسل ما وقمت مثلا من قدام التلفزيون او قمت من قدام الكمبيوتر او ايا من كان ورجعت له تاني، خلاص انت ممكن الحلقه كلها تضيع منك وما تبقاش فاهم الدنيا فيها ايه، ومش هتقدر ان انت تفهم الدنيا فيها ايه غير لما ترجع للنقطه اللي انت كنت واقف عليها او للفتره الزمنيه اللي انت كنت واقف عليها في الفيديو او في المسلسل او في الفيلم او ايا من كان. فانا عايزك ان انت تربط ما بين كل الحاجات دي في الفيديو عشان تقدر انك تخلي المشاهد يقعد معاك اكبر وقت ممكن في الفيديو عشان ان هو يستفاد. الحاجه الثالثه عشان تكسر بيها حده الملل في الفيديو او ما تخليش المشاهد ان هو يمل منك في الفيديو، هو انك تحسس المشاهد ان انت حرفيا متفاعل معاه، متفاعل معاه مثلا بلغه الجسد بتاعك، متفاعل معاه ان انت تحسسه انك فعلا بتكلمه، هو يبقى مركز معاك كانه هو فعلا انت قاعد قدامه وبيسمعك، مش مجرد ان هو بيشوفك من ورا شاشه. لا انا مش عايزك تعمل الموضوع ده اطلاقا. والموضوع ده طبعا مع التدريب ومع كثره تصويرك والكلام ده انت هتقدر ان انت تعمله، وهتقدر ان انت تحسس فعلا المشاهد ان هو قاعد بيتكلم معاك فيس تو فيس، مش قاعد بيشوفك من ورا شاشه. تقدر ان انت تتفاعل معاه بالاحاسيس بتاعتك. يعني ايه بالاحاسيس بتاعتك؟ الحاجه مثلا اللي انت تكون متعصب فيها لازم ان هو يحس ان انت متعصب وهو يتعصب كمان على عصبيتك ويقدر ان هو يتفاعل معاك. تحسس المشاهد مثلا لو انت فرحان من حاجه او لو انت في حاجه بسطاك، تقدر ان انت برضو تحسسه بالموضوع ده وينبسط على انبساطك. لو هو مثلا بيعاني من مشكله ما في ايا من كان بقى المحتوى، يعني مش بتكلم على محتوى دلوقتي معين، انا بتكلم ايا من كان المحتوى بتاعك ايه. لو انت مثلا بتوجه له حاجه معينه، يعني انا مثلا هديك المثال على نفسي، انا في المحتوى بتاعي وارد كتير جدا بيحصل مشاكل في اليوتيوب، وارد بيحصل خلل كبير جدا في اليوتيوب، وارد بتحصل تحديثات كتيره جدا في اليوتيوب ما بتبقاش في صالح منشئ المحتوى. لما باجي انا بطلع بتكلم على التحديث ده، انا بوصل المشاعر بتاعتي ليك، انت بتحس بيا وانا بحس بيك كمان من خلال الكومنت اللي انت بتكتبه لي. لو انت بتعاني من مشكله او ايا من كان وكتبت لي كومنت بيها، انا بحس بالمشكله اللي انت واقع فيها. فعايزك ان انت توصل من خلال التفاعل بتاعك انت قدام الكاميرا، تقدر ان انت توصل نفسك وتوصل احساسك للمشاهد اللي بيتفرج عليك عشان يقدر حرفيا ان هو يقتنع بيك. وساعتها لو اقتنع بيك انت هتجبره بنسبه 100% ان هو هيشترك في القناه بتاعتك بدون اصلا ما يفكر. ومش هيشترك في القناه بتاعتك وبس، لا ده هيتفاعل كمان معاك باللايكات، هيتفاعل كمان معاك بالكومنتات، وهيقدر ان هو اول لما تنزل انت اي فيديو هيقدر ان هو يدخل لك على الفيديو ويبقى متفاعل مع قناتك وبيتابع المحتوى بتاعك. حتى لو المحتوى او الفيديو اللي انت نزلته فيما بعد هو مش مهتم بالموضوع بتاعه، بس هيدخل على الفيديو وهيتفرج عليه وهيعمل لك لايك وهيعمل لك كومنت، وهتقدر ان انت تخلي المشاهد في قناتك ومقتنع بالمحتوى بتاعك باكبر شكل ممكن. الحاجه الرابعه اللي انا عايزك ان انت تعملها وهي الرياكشن بتاع الصوره المصغره. يعني ايه الرياكشن بتاع الصوره المصغره؟ انت لو واحد دلوقتي طالع بنفسك في الفيديو، او بمعنى اصح بتصور الصوره المصغره ليك انت كشخص، او طالع انت بتتكلم في الفيديو انت برضو بتتكلم بشخصك، يعني طالع ظاهر قدام الكاميرا بمعنى اصح وبتعمل رياكشن على الصوره المصغره، عايزك يبقى الرياكشن بتاعك
بتاعك تابع لمحتوى الفيديو. يعني ايه الرياكشن بتاعي تابع لمحتوى الفيديو؟ تعال معايا وانا اقول لك. انا الفيديو ده مثلا بتكلم عن سبب عدم اقتراح الفيديوهات من اليوتيوب. ايه الاسباب اللي بتؤدي الى عدم اقتراح الفيديوهات من اليوتيوب؟ الفيديو ده انا عامل الرياكشن بتاعي ان انا مش فرحان، في حاجه مزعلاني، في حاجه مثلا مشكله ما وباينه على الرياكشن بتاع وشي. ما ينفعش ان تكون في مشكله واطلع انا في الرياكشن بتاع الصوره المصغره مثلا انا بطلع ان انا بضحك. ما ينفعش ان يكون في مثلا حاجه مهمه او تحديث مثلا سيء من اليوتيوب واطلع ان انا اعمل لك رياكشن للصوره المصغره وانا فرحان. كده الموضوع غير متناسب على الاطلاق. فلازم على اساس الرياكشن بتاعك في الصوره المصغره تقدر ان انت توصل الاحساس بتاعك بالكارثه اللي انت بتتكلم فيها في الفيديو، او الحاجه المهمه اللي انت بتتكلم فيها في الفيديو، او مثلا الحاجه المبهجه او الحاجه المفرحه اللي تقدر ان انت تفرح بيها المشاهد، او تقدر ان انت توصل احساس الفيديو للمشاهد من خلال الصوره المصغره. والكلام ده بينطبق على اي محتوى، ما بينطبقش على محتوى معين، لا بينطبق على كل المحتويات. اللي هو مثلا رياكشن زعل، رياكشن غضبان، رياكشن ان انت مثلا فرحان، كل الكلام ده بيوصل من خلال الصوره المصغره للمشاهد. يعني انا مثلا الصوره المصغره بتاعه الفيديو ده انا لو جيت عملتها ان انا حاجه مفرحاني، طب ايه اللي هيفرحني في عدم اقتراح الفيديوهات؟ فهمتوا الفكره ماشيه ازاي؟ هي كل حاجه مرتبطه ببعضها. فلازم الرياكشن بتاع الصوره المصغره بتاعك يبقى تابع للمحتوى اللي انت بتتكلم فيه في الفيديو، او تابع للحاجه اللي انت بتقولها في الفيديو. سواء الحاجه دي كويسه او مش كويسه، انت ساعتها بتقدر انك تحدد الرياكشن بتاعك هيكون ازاي في الصوره المصغره. الحاجه الخامسه والاخيره اللي عايزك ان انت تعملها عشان تجبر المشاهد ان هو يدخل على الفيديو بتاعك، وفي نفس الوقت لو قعد في الفيديو بتاعك واقتنع بيك يقدر ان هو يشترك في قناتك، وهي الربط ما بين العنوان بتاع الفيديو والربط ما بين كلامك اللي مكتوب في الصوره المصغره. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ تعالى معايا. لو دخلنا على الفيديو ده لهذا السبب الكارثي يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من يوتيوب. افعل هذا فورا لزياده المشاهدات. بغض النظر عن الصيغه اللي انا كاتب بيها العنوان، بس انا هنا عامل ربط ما بين العنوان اللي انا كاتبه، وعامل ربط كمان ما بين الصوره المصغره او اللي انا كاتبه في الصوره المصغره. يعني ايه الكلام ده؟ تعالى اوضح لك بشكل زياده. الفيديو ده زي ما بقول لك انا بتكلم فيه عن عدم اقتراح الفيديوهات، تمام، او اسباب عدم اقتراح الفيديوهات. انا هنا كتبت في العنوان ايه؟ لهذا السبب الكارثي يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من يوتيوب، افعل هذا فورا لزياده المشاهدات. كده انا قدرت ان انا لما الفيديو بتاعي يظهر سواء في الاشعارات او في الصفحه الرئيسيه كده في سبب لعدم اقتراح الفيديوهات، تمام كده. وهنا بقول له ايه؟ افعل هذا فورا لزياده المشاهدات. يعني هنا انا بقول لك المشكله وبقول لك في نفس الوقت حلها. يعني في مشكله عدم اقتراح للفيديوهات، وفي نفس الوقت انا بديك الحل بتاعها عشان تقدر ان انت تزود اقتراحاتك وتزود المشاهدات بتاعتك. كده الفيديو بتاعي لما يظهر للمشاهد من خلال الصفحه الرئيسيه وبص على العنوان بتاعه، هو كده خلاص، هو كده طب كده عدم اقتراح الفيديوهات، افعل هذا فورا لزياده المشاهدات. طب انا عندي فعلا عدم اقتراح للفيديوهات وعايز ان انا ازود مشاهداتي، بس انا مش عارف ايه الاسباب، او بمعنى اصح مش عارف اسباب المشكله، ومش عارف ازاي ان انا ازود مشاهداتي. غصب عنه هيعمل نقر على الفيديو وهيدخل على الفيديو عشان يشاهد لك الفيديو، عشان هو عايز يزود التفاعل على القناه بتاعته. وهي دي العامل اللي انا بقول لك عليه، وهو جذب الجمهور عن طريق ان انت تكتب عنوان قوي. عنوان القوي او العنوان اللي بيجذب عين المشاهد ده ملوش اي علاقه بالعنوان المضلل، ملوش اي علاقه اطلاقا، ده غير ده. وفي نفس الوقت اللي انا عملته هنا ان انا بمعنى اصح العنوان اللي انا كتبته كتبت جزء منه في الصوره المصغره. يعني هنا كتبت في الصوره المصغره لهذا السبب يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من يوتيوب. انا هنا عملت ربط ما بين العنوان اللي انا كاتبه في الفيديو وما بين كمان الحاجه او الشيء اللي انا كاتبه على الصوره المصغره. يعني ممكن ان انت تاخد جزء من العنوان تحطه في الصوره المصغره، او بمعنى اصح تخلي العنوان اللي انت كاتبه في الفيديو والكلام اللي على الصوره المصغره ده بيكمل ده. يعني ممكن ان انا هنا كنت اكتب لهذا السبب الكارثي يتم عدم اقتراح فيديوهاتك من يوتيوب، بس ما اكتبهاش هنا. كنت ممكن اكتب ايه بقى؟ كنت ممكن اكتب افعل هذا فورا لزياده المشاهدات. كنت ممكن ان انا اكتبه هنا على الصوره المصغره. اصبح ان كده العنوان بيكمل الصوره المصغره والصوره المصغره بتكمل العنوان، وده عامل اساسي وعامل رئيسي ان هو هيزود لك نسبه النقر الى مرات الظهور عندك في الفيديو بتاعك، وهيزود لك نسبه المشاهدات، وهيزود لك عدد المشتركين لو المشاهد اقتنع بالفيديو بتاعك وبطريقه تقديمك. وفي نفس الوقت انا في الصوره المصغره هنا بتاعه الفيديو استدليت بصوره ان في فعلا نقص كارثي في عدد المشاهدات. فكل ده حلقه ربط. انت مش فاهم ان خوارزميات اليوتيوب دلوقتي اتطورت باقصى درجه انت ممكن ان انت تتخيلها. اليوتيوب حرفيا دلوقتي من كتر التحديثات اللي هو بيعملها ومن كتر التعديلات اللي هو بيعملها بقى حرفيا بيخلي كل حاجه انت بتعملها في الفيديو بتاعك مرتبطه ببعضها، وعلى اساس الارتباط اللي انت عامله ده يقدر ان هو يزود لك
الاقتراحات، وطبعا مع عوامل كتيره جدا اتكلمنا عليها قبل كده. ولكن النهارده انا جاي ان انا اقول لك انك ممكن من فيديو واحد انت من خلال الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي تقدر انك تزود المشتركين بتوعك وتحصل من فيديو واحد على 389 مشترك، ويمكن كمان من فيديو واحد تقدر ان انت تحقق ال 500 و 600 مشترك. بس عايزك ان انت تهتم بكل الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي، ما تفوتش اي حاجه منها عشان تقدر ان انت تحس بالفرق في قناتك. وانت لو قناتك لسه مبتدئه تقدر ان انت تحس بالفرق في عدد المشتركين عشان تقدر بسرعه الصاروخ انك تحقق شرط المشتركين اللي هو ال1000 مشترك. فيبقى كده عندك 5 حاجات انت المفروض تهتم بيهم. الحاجه الاولى وهي موضوع الفيديو، الحاجه الثانيه وهي عدم الملل في الفيديو، الحاجه الثالثه وهي اقناع المشاهد بالاشتراك في قناتك، الحاجه الرابعه وهي الرياكشن اللي على الصوره المصغره، والحاجه رقم 5 وهي الربط ما بين العنوان والربط ما بين الشيء اللي انت كاتبه على الصوره المصغره او الكلمه اللي انت كاتبها على الصوره المصغره. اهتم بكل الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي وهتحس بالفرق في قناتك. انا بقول لك دي حاجه انا مجربها في القناه بتاعتي، ومش مجربها على فيديو واحد، انا مجربها على عدد كبير جدا من الفيديوهات في قناتي، وحسيت فعلا بالفرق في عدد المشتركين وفي جذب الجمهور للمحتوى بتاعي. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.